السلام عليكم خوتي، j'espère que vous allez bien. انا مانيش مزيان والله. Hier j'étais sur Facebook وشفت واحد التصويره اللي ما عجبتنيش. Je sais pas, c'était شي حاجة d'agriculture، شي حاجة نتاع شي مهرجان قلت تاع الفلاحة ولا je sais pas c'était quoi، وفيها واحد الكويتي ولا ما عرفت مين جاي وتبعته واحد المدلوله ومدلوله مداله بينا. وخوتي دابا العرب، دابا هادو البرانيين ملي كيشوفوا ديك التصويره راه كيجمعونا كاملين في واحد القفه وحده، كيقولوا voilà شوفوا دوك المغربيات كي دايرين، مسخات دايرين، كيخرجوا مع اخر matérialistes. وكديروا وحده كتخسر على كل شيء، حاجة وحده كتخسر على كل شيء. كيديروا نظره خايبة على خيوت، كيديروا نظره خايبة على خواتاتنا، على بنات خوالاتنا، المهم على la famille ديالنا كاملين، حنا خوت. وهادشي اللي كي vraiment كي ça fait mal au cœur اصاحبي تشوف هادشي في انترنت. وانا ما لقيتش كلمة باش نقولها. هيا هي اللي تقول لكم، هيا هي اللي تقول لكم شي كلمه. Vas-y, tu peux dire quelque chose, s'il te plaît. Là, les filles, arrêtez de faire ça, respectez-vous un minimum et vous trouverez pas mieux qu'un Marocain, de toute façon. Tu peux répéter, s'il te plaît? Les filles, arrêtez de faire ça, respectez-vous un minimum et de toute façon, vous allez pas mieux trouver qu'un Marocain. خوتي هيا هي كاوريه كتقول لكم جاتكم التالي، قالت لكم راكم غادي تلقاو بحال ولاد بلادكم، ما غاديش تلقاو بحال ولد بلادك. وكتقولوا علاش العرب راهم ولاو يحاربوا الكاوريات اصاحبي. وصافي خوتي، الله يحفظكم خواتاتي، respectez-vous. السلام عليكم.